الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. طبعا هذا فيديو اخوان، فيديو غريب جدا. هذا المجرم هذا راه حير الناس وارعبهم في منطقة حي الحسني ساسفة. كما كتشوفوا الاخوان، هذا راه كيتهجم على الديور وكيتهجم على المحلات، راه عنده واحد الجرأة لا تتخيل الاخوان. راه سبحان الله، هذا السيد هذا راه ما كيحشم ما كيخاف ما حتى شي حاجة. شوفوا معنا الاخوان، هنا غيدخل على واحد السيدة كوافوره، apparemment كوافوره. واش هو في الوعي ديالو ولا ماشي في الوعي ديالو؟ انتم الاخوان دخل عندها، هذه راه باينة كوافوره اخوان كما كتشوفوا. شوفوا شنو غادي يوقع دابا. بارطاجيو الاخوان هذا الفيديو ما يبقاش عندكم، بارطاجي، بغينا هذا السيد يطيح. شوف الاخوان، شوف هانت هذا السيد هذا راه ارعب الناس من منطقة الحي الحسني. بارطاجي خوتي، ما تخليوش الفيديو عندكم. شوف السيدة مسكينه تخلعات. هذا السيد راه كيحضر راسو وكيقصد البيبان ديال الناس، لا حول ولا قوة الا بالله. شوف هاد الجرأة اللي وصلوا لهاد المساخيط الوالدين. شوف الاخوان هنا عاوتاني غيدخل، apparemment هنا راه بحال شي قهوة. ها انتم الاخوان راه الوجه ديالو راه باين. كنتمناو ان شاء الله انه يتم القبض عليه في اقرب وقت ممكن. شوف الاخوان، هذه منطقة الحي الحسني او مقاطعه الحي الحسني مدينة الدار البيضاء. شوف الاخوان، شاد التليفون، ديك اللعبة في التليفون، زعما راه بحال مول المحل. بقاو معنا الاخوان كما كتشوفوا. ها شوف الاخوان، بمجرد انه لقى شي واحد كيهرب. هذه الصورة ديالو الاخوان، اللي تعرف عليه ولا شي حاجة يعلم الشرطة. ها نشوف الاخوان هنا دخل القهوة، هنا شا كما كتشوفوا هذه راه بريصه القهوة. هذه واحد مسخوط الوالدين، ردوا بالكم منه، من اللباس ديالو راه باين الاخوان. ما تخليوش الفيديو عندكم، بارطاجيو. هذه مسؤولية جماعية، مسؤولية وطنية الاخوان. تعاونوا وبارطاجيو هذا الفيديو هذا، وان شاء الله يطيح في اقرب وقت عند الشرطة. شكرا لكم جزيلا، شكرا.